هاودو البنات كامل حكيتهم البنات. شوفوا البنات ما شاء الله اللمعة كتخرج فيهم. بصح حرزوا البنات غير بالسياسة. من الافضل ما ديروش البنات الجافيل على خاطر يبقاو يزلقوكم. ديروا البنات غير ازيس تاع الماعن وخلاص. شوفوا البنات ما شاء الله. شوفوا البنات هذه تاع رمضان فنانيس، هاي مكتوب فيها فنانيس. قلت البنات شريتهم معاكم ووريتهم لكم في ال live. شوفوا البنات هاكا، شوفوا البنات محلاها. هذا هو البنات، خملوا غير بشوية بشوية البنات. وهذه البنات فيها ستيج، فيها شو هذا ستيج ولا مش عارف كيش يقول له ولا ما مش عارف البنات. هذه وردية. شوفوا البنات، هذا اللون انا عجبني، كنت جبته البنات لبنتي وخوها غار منها قال لك جيبي لي، جبتها البنات خضراء. هما البنات خلوهم البنات هنا يشوفوا في خاطرهم، ها هما يباتوا ولا حتى الليل البنات نشوفهم البنات بشيفون نقية. ودوك نرد معاكم البنات ان شاء الله. شوفوا البنات انا مخمله كلشي منا، وري البنات ماشي البنات غير نمسح الزاج. حتى هذا البنات تاع الزاج يعاون منظف الزجاج البنات، يعاون بزاف. شوفوا البنات يخرج الزاج يبرق، شوفوا ما شاء الله. دوك البنات نحكها معكم ان شاء الله نهار اللي نديرو ثالثة للبنات ونديرو ménage تاع السوق البنات وتاع الارضية. هذه هي البنات. ان شاء الله يا ربي تلقاكم فيديو تاعي على خير وعلى خير، ما يتلقى حتى واحد فيكم مريض ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي يحفظكم وتنوضوا لدويرتكم البنات. وحده البنات ترفد من وحده ونتعاونوا البنات في هاد الايام ان شاء الله. دوك نجيب لنا البنات الشبكة، كنت غسلت الماعن الصباح هنا. بسم الله. البنات هادي دائما البنات عندي هنايا نغسل فيها البنات هكا، شوفوا تساعدني البنات. شوفوا بحكم فيها البنات هادو هكا étagères كيما هاك البنات تعاون. والبنات هنايا تقدري ديري هنا البنات فيها هكا، ولي البنات فيها هكا البنات جيوب كيما هكا، مش عارفه كيش يقول لهم هنا البنات. هنا عاود شوف عاود فيها البنات كيسان كيما هكا هنا يقطروا. اسمحي لي بنتي، هاي البنات. والبنات نسد فيها الماعن منا كامل. وهنا ثاني البنات نعاود نسد فيها كي يكون عندي. هادو البنات غسلتهم كاع الصباح. شوفوا الزاج البنات ما شاء الله خرج يبرق. ها شوفوا البنات، ها هي البنات مزيان نلقى البنات لو كان يبقى. مرة ومرة 11 شهر ومثلك لا والله ما مر.